السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشاهدوا معنا البنات في هذا الفيديو، هذا الفيديو خصص لهذه التحلية، تحلية رائعة واقتصادية حبيبتي وبمكونات بسيطة حبيبتي. هذه التحلية البنات انا ما رانيش غير ندوق، راني ناكل ونعاود البنات، المذاق تاعها رائع وهبلني. كما راكم تشوفوا البنات درت فيها واحد لمسات، هذه التحلية درت فيها واحد لمسات مأكولات بلادي حبيبتي، درت فيها واحد ال glaçage اقتصادي حبيبتي 100%، ناكد لك ونعاود باللي اقتصادي. شوفي حبيبتي هذا ال glaçage الرائع اللي راه يبريي، ما فيه شوكولا حبيبتي، ما فيه yaourt chocolat، ما فيه حليب، ما فيه حتى حاجة حبيبتي. وهذاك القلب هداته لكم بنتي. كما راكم تشوفوا البنات اقتصادي، هذاك ال glaçage ال brillant الرائع. كما راكم تشوفوا البنات هنا نروحوا للمقادير بسم الله. هنا عندي البنات هذا الكاطو، انا استعملت هذا الكاطو بيمو، تقدري تستعملي اي كاطو تبغيه نتيا. كما راكم تشوفوا البنات هذه التحلية تقدري تستعمليها في المولد النبوي الشريف، ان شاء الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا. كما راكم تشوفوا البنات نروحوا لل crème، ال crème chantilly البنات. انا غادي عندي واحد الكاس تاع crème chantilly، وهنا البنات عندي واحد الكاس قل ربع نتاع الحليب بارد البنات، درته في la glace باش كي ندير نطلع crème chantilly تاعي تجيني باردة وشاده روحها مليح مليح، وفي ساعة تطلع لي crème chantilly. ودرت معها مغرف معمره نتاع شوكولا غبرة. هذا مكان حبيبتي ال crème chantilly. هنا نروحوا البنات ال glaçage الاقتصادي. هنا البنات هذا ال glaçage فيه كاس اتاي نتاع الكاكاو، كاس اتاي نتاع السكر عادي، وكاس اتاي نتاع الزيت، وكاس اتاي نتاع الماء عادي، ما في حليب ما في حتى حاجة البنات، اقتصادي عفوا 100%. كما راكم تشوفوا البنات انا عبرت بهادو الكيسان، لاخاطرش حبيبتي عندي واحد الكيسان هكا تاع اتاي كبار شوية، ما بغيتش ندير فيهم، بغيت ندير هادو صغار. من الاحسن يكون عندك الكيسان تاع الاتاي هادوك القدم اللي كانوا عندنا تاع زمان حبيبتي. وهذيك الغرفيه البيضاء درت فيها قهوة وحليب وسكرتها حبيبتي. انا درت قهوة سريعة الذوبان، من احسن ننصح حبيبتي ديري قهوة تاع البراد، ما كانتش متواجدة عندي، درت غير القهوة عادي سريع الذوبان، ودفيت شوية تاع حليب وسكرتها وخليتها تبرد على خاطرها باش نغطس بها الكاطو تاعي. كما راكم تشوفوا البنات نجيب الكاسرول تاعي وغادي نحط هذوك الكيسان تاع الاتاي تاعي، كاس تاع الماء، كاس تاع السكر، كاس تاع الكاكاو، وكاس تاع الزيت عفوا. هنا البنات غادي نخلط بارد في بارد، هنا تخلطي باش المكونات تاعك يتجانسوا مع بعض وما ديرش هذيك الحبيبات نتاع الكاكاو. من بعد يا حبيبتي نروح نشعل الغاز ونحط الكاسرول تاعي على النار قليله قليله حبيبتي. المهم هنا ما نحيش يديا من هذيك الكاسرول كي نديرها طيب، لاخاطرش حبيبتي كي غادي تقعدي تخلطي لمدة دقيقة ولا قل حبيبتي، وتنقصي عليها الغاز حتى هذوك المكونات تاوعي يتجانسوا مع بعضياتهم حتى يولي هذاك ال glaçage brillant كيما راكم تشوفوا فيه في الفيديو. المهم حبيبتي انا هذا ال glaçage نستعمله في اي تحلية وفي اي كيك وفي اي هكا les flans نستعمله البنات، اقتصادي. Des fois تكون عندي كاع شوكولا والله ما نبغي ندير حاجة كيما هكا سهلة خفيفة ونستحقها حبيبتي في اي تحلية ويجيني رائع والمذاق تاعه ما شاء الله، تقولي راكي تاكلي في الشوكولا. كيما راكم تشوفوا البنات هنا بعد ما تخلطت لك البنات وتخلطت لي مليح مليح وتجانسوا كل شيء المكونات تاعي مع بعضياتهم. هنا البنات ما تخليش ال glaçage تاعك يغلي، كي تشوفيه يغلي على الجوانب طفي عليه. كيما راكم تشوفوا انا حطيته البنات في هذه الغرفيه، غادي البنات هنا نخوي هذيك الكاسرول تاعي مليح مليح ونغطي هذيك الغرفيه تاعي ونديرها في الثلاجة يبرد. المهم حبيبتي انا قبل ما بديت المكونات تاعي الاخرين خدمته على الاقل ب 20 دقيقة وخليته يبرد حبيبتي، ونقيت الكوزينة كم عارفين ال ménage وكل شيء. عاد بديت حبيبتي نخلط في ال crème chantilly تاعي وزدت درتها ثاني البنات في الثلاجة في ال congélateur باش تجيني شابه. كما راكم تشوفوا البنات حطيت هذاك الكاس تاع crème chantilly وكاس قل ربع نتاع الحليب بارد حبيبتي في la glace، ودرت هذيك مغرف معمره نتاع شوكولا غبرة تاع الاطفال اللي نديروها مع الحليب وخلطتها البنات. هنا غادي نغطيها ونديرها في ال congélateur تشد روحها باش تجيني التحلية تاعي رائعة. البنات هذه التحلية كما قلت لكم تقدروا ديروها في العيد المولد النبوي الشريف، راه جاي المولد، تقدري ديريها حبيبتي هكا للزوج تاعك حتى في العيد ميلاد حبيبتي. كلمة يبغيش هكا، يبغي حاجة تكون خفيفة ظريفة تقدري تعاوني بها حبيبتي، يجوك حبيبتي ضيوف هكا على غفلة. وهذه البنات سهلة ماهله. كما راكم تشوفوا انايا القهوة تاعي البنات بعد ما بردت لي مليح مليح، ما نديرهاش دافيه وما نديرهاش حامية، خليها حتى تبرد ونغطس الكاطو تاعي ونخرجها حبيبتي سخفا زربا. كما راكم تشوفوا انا درت هذا ال moule، راني وريتكم قبل شوية، انا خدمت بهذا ال moule. تقدري تخدمي ب moule عادي plat هكا تاع زاج تاع les gratins ولا تاع الحديد عادي، ماشي شرط تخدمي بهذا، ولا كان عندك كيما هذا حبيبتي من الاحسن تخدمي بهذا. المهم حبيبتي انا des fois ندير هذا و des fois ندير عادي تاع الحديد هكا، ماشي حاجة صعيبة باش ندير تحلية نصعبها على روحي، اي plat يكون عندي نقدر نخدم به. كما راكم تشوفوا البنات انا خدمت بهذا الكاطو اللي قلت لكم عليه وستفت. تقدري ديري زوج طبقات، انا درت غير طبقه واحدة. كما راكم تشوفوا هنا راني نغطس ونحط، وال crème chantilly تاعي راها بردت مليح مليح على الاقل 25 دقيقة. كما راكم تشوفوا البنات هنا هذه هي ال crème chantilly، هي بروحها كي طلعتها ثقيلة ومليحه ما شاء الله، وتزيدي كي ديريها تبرد غادي تولي ما شاء الله. انا البنات ما درت لا les spatules لا والو، انا خدمت غير بالمغرف في ال plat تاعك ولا في هذا ال moule. حاولي كيما نقولوا تجيبيها سوا سوا، ما تجيبيش جهة عوجه ولا جهة هكا باش يجيك سوا سوا، باش كي تحطي ال glaçage ما تجي جهة طايحة وجهه طالعه وجهه طايحة. كيما راكم تشوفوا البنات راني ندير في الطبقة الثانية تاع الكاطو تاعي، نغطس ونخرج حبيبتي. ما تكثريلاش الحليب بزاف هكا كي تكوني تغطسي فيه وتخرجي حبيبتي، غير غطسيه وخرجيه وحطيه مع هادو البنات. الكاطو جاي شوية رقيق في ساعة يتفتت لك ويغبنك كي تبغي تاكليه. كيما راكم تشوفوا البنات هنا راني نستف في الكاطو تاعنا. هذاك القلب حبيبتي لبنتي درتها لكم، كل ما نبغي ندير فيديو تقولي ماما ندير لهم قلب. كيما راكم تشوفوا البنات بغيت نقول لكم هنا واحد الحاجة، نطلبكم البنات دعموني البنات، دعموني البنات، اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واللي يصلكم اي جديد. like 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 حبيباتي، like، نستاهل الدعم والله. لا البنات راني des fois نكره باش نخرج les vidéos هكا، ما نلقاش الدعم وما نلقاش والله لا des fois نكره. المهم البنات فضلا وليس امرا. كيما راكم تشوفوا البنات سمحوا لي على هاد الهضرة. المهم حبيباتي دعموني على خاطر الطفلة اللي دارت لكم القلب. كيما راكم تشوفوا البنات هنا درت الطبقة الثانية تاع الكاطو، الطبقة الثانية تاع crème chantilly، بقات لي هذه الكمية هنا البنات. هنا غادي نخلي هذه الكمية تبرد في الثلاجة، ونزيد نغطي البنات ال plat هذاك تاعي، ونزيد نخليه يبرد مليح مليح في خاطري، خاطر انا خدمتها بيني بين هكا الزوج ولا وكان عندي الوقت. كيما راكم تشوفوا البنات هنا بعد ما خرجتها هكا بيني بين هكا ثلاثة ولا ما كاش عندك الوقت تقدري direct تخدميها، تخلي غير ال glaçage تاعك يبرد وتحطي direct الا كان عندك ضيوف. كيما راكم تشوفوا البنات هنا بعد ما خرجت التحلية تاعي وهنا راني نكلاصي البنات في الحلوى نتاعنا. كيما راكم تشوفوا البنات هنا راني نكلاصي، شوفوا هذاك ال glaçage اللي جاي brillant البنات. هذا ال glaçage انا كيما قلت لكم نستعمله في اي تحلية، في اي كيك، في اي هكا les flans décorer به البنات ويجي ما شاء الله. المهم حبيباتي انا غادي نقول لكم اللي عندها اي استفسار تقدر تقول لي نفهم حبيبتي، اللي ما تعرفش هكا زر الجرس حبيبتي تقدر تقول لي ندير لها فيديو خاص خاص حبيبتي ليك ونفهم حبيبتي كيفاش دير باش تضغط على زر الجرس حبيبتي. ومرحبا بك على قناتي، اي واحد دخل جديد على قناتي. كما راكم تشوفوا البنات وهنا اي وحده خاصها اي فيديو ولا اي كاطو ولا اي تحلية ولا اي هكا ماكله ولا تقدر تقول لي في les commentaires وندير حبيبتي فيديو خاص خاص خاص. كما راكم تشوفوا البنات هنا كان عندي انا الوقت درتها في الثلاجة وديكوريتها كما راكم تشوفوا ب crème chantilly. انا درتها هكا شكل هكا pâtisserie من نشروه، درتها على 6 قطع. تقدري البنات تقطعيه مربعات، غادي يخرج لك واحد 12 حبه ولا فايت. كما راكم تشوفوا البنات هنا غادي نقطعهم وناكلهم البنات. المذاق تاعه رائع واكدي لي على اقتصادي، glaçage اقتصادي 100%. مرحبا بك حبيبتي على قناتي، bye، فرجه ممتعة.